ברך מור סיידנה שלמה אל כולכו יוסעידוני ויושריפוני אן אקון חדירן פי הלי הג'לסה אלקיימה ברייסת סחב אלגבטה סיידנה אלבטרק לואיס רופאיל סאקו قاتي خاي قاري لو خادو تيلا قد هاضر هاون عديو ودا هجميتا بياشي لمريستا قاي قارد مرلي بيساكو باترياركا لا شك ان زيارة ابائنا البطاركة لهذه المنطقة وخصيصا لايران يشجعنا جميعا بغض انتمائنا لاي كنيسة كان تيتت باترياركي الدا أطرى الإيرا بريشاعيت ماري ليك إلى خاير تقاتن قد بزو دقوه مانوتا بيشخ كل يوم مزبطة قبل قليل تفضل نائبنا في المجلس الشورى الإسلامي أن عدد المسيحيين هنا فحاول أن يقدم أعداد المسيحية بأكثرية أو بأقلية قام خدشة قيومة ميقر قيومة هم زمن لبود منيانت كروسيان قودة أطرة خادانا مبصرين وخادانا مزيدين بغض النظر للأرقام نحن المسيحيين أقوياء في هذا البلد من ديدها ومنيانة ديان أخنا لخمشي خاي خيلاني وقودة أطرة أقوياء بإيماننا المسيحي خلال بهيمانوت المشيخيتا وبانتمائنا لكنيسته المقدسة وإيوة خدامة إيتو قدشتا واليوم نحن هنا في هذه القاعة وفي جميع مناطق إيران نشهد لرسالة الكنيسة ولسيد المسيح إذيو أخنا قد لخي مرقودا آوانا سهدوتا يا ميوخ أمشيخ وقائيت وقودة أطراف أود أيضا أشهد هنا أمامكم إخوتي وأخواتي أصحاب السيادة وأبائنا الأعزاء بين زي قاموخ وقم الله نيتان حصل لي شرف أن أرافق سيدنا البطرك في رسالته في مجلس كنائس الشرق الأوسط قاتي خاي قاري وقد قلت ماشي أم باترياركا إيوغو خجميتا د أمران د مدن خمس آية خاوي قبل 30 أو 35 عاما عندما كنا نجتمع في لبنان في قبرص في مصر في سوريا في إطار مجلس كنائس الشرق الأوسط النجميات إيوة قمت لايت لي 15 جو مصر جو لبنان جو قبرص لسيدنا البطرك خبرة مسكونية في حياة الكنيسة في الشرق الأوسط باطريارك أتل خانسيانا تيميلايا بوديا وشقالة بالإيضات ثانيا عرفته كشخصا شخصية بارزة متواضعة ومحبوبة من جميع الذين حصل لهم شرف أن يتعرفوا إلى شخصيته. قم يطنز أخا برصوبة راب ماكيخة وشينايا وكلنا شد تبقلون بي وآمن دي قم خازين جاهم. لا شك إن الكنيسة الكلدانية الأشورية فخورة في شخصية مثل سيدنا البطرك حيث يترأسها. إيتا أطوريتا كالديتا إقارة أتلا قد هاويلا أدخى باترياركا وبالنيابة عن الكنيسة الأرمينية في إيران وأيضا بالنيابة عن مرافقي أنا أشكر سيد بيت كوليا الذي دعانا لكي نكون معكم نفرح معكم ونشعر بأننا لازلنا أقوياء على هذا الأرض شمد إيتا أرمنيتا بينطين إن أنت من ميخرب كليا قمر يسد خرزة قد أخنا نزيا وخ أموخون أدية فوش بشلومو وألوم بارخ أقرب يالو